السلام عليكم. ازيك يا صاحبي، عامل ايه؟ لو سمحت بس انا عيد ميلاد خطيبتي النهارده، فكنت عايز ايه كام شنطه حلوين كده. عايز الوان ايه؟ هي تختار بقى. محتاجه الوان ايه؟ حلوه دي عجباكي؟ طب عايز الوان وانا اساعدك، انا اجيب لك حاجات حلوه لسه جايه جديد. بعد عني طيب. اي حاجه عادي، يا شوف اختار اللي انت عايزاه. والله لو المحل كله هجيبهولك. شوفي دي جميله دي. شيك على فكره. رايك جميلة. أيوة. بكام دي؟ ديت 180 بس. 180 ان شاء الله، لو ب 1000 جنيه ايه المشكله؟ ليك الواجب برضه. لو عايز حاجات اعلى برضه في حاجات زي دي. ماشي يا باشا، تسلم يا قلبي. اختاريك 7 6 8 شنط كده، بصي كل اللي انت عايزاه بس انا اختاري. عاوزه اختار في حاجه يا ماما ولا ايه؟ في ايه؟ انت تخف نفسك شوية كده، انت لسه داخل على عفش وعلى توضيب شقة وما ينفعش اللي انت بتعمله ده. انا عملت ما ينفعش، ايه المشكله يعني؟ الله، ما كفاية واحدة ولا اتنين؟ ايه اللي انت عمال تعمله ده؟ ما تحرجنيش بس، هتسيبني. استني بس، هتسيبني. خلاص اعمل اللي انت سمعتني اهو، سمعتني اهو. بس ما فيش يا ابني يعني. ينفع كده اللي بيحصل ده بقى؟ ما ينفعش تعالوا اشتغل على امك قدامك. استهدى بالله. انت كمان بتزعل. اعلي صوتي ايه يا عم؟ تفسخ لي ما الخطوبه. ينفعش برضك مهما كانت امك. هتفسخ لي الخطوبه يا عم، هبوظ لي الدنيا خالص يا عم. يا ابني حول الله يا رب. ايه ده بس استهدى بالله. انا ما بقول لك ايه، انا خلاص ما عدتش اخدك معاه في حته تانيه. مفيش، بس ده بيجيب ايديها لخطيبته حاج يعني تعبان مع الصلاه وزعلانه. هي زعلانه ان انا بجيب لها كذا شنطه، واحده كده. فعايزه تفسخ لي الخطوبه، فانا ماشي ومش هجيب حاجه. يا ابني انا كده بقول، عمرها ما تتمنى لك حاجه وحشه. انا بقول له كل حاجة تبقى بالعقل مش اكتر من كده. كله بس عايز يفرحها، مش مسألة كده، وعايز يفرحها يجيب لها حاجه حلوه. انا على دماغك.